سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم الصوت تاعي سمحوا لي راني شوية مريضة. جبت لكم وصفة تاع زمان سهلة بسيطة وبمقادير متوفرة في كل بيت. كانوا يديروها هاد الوصفة هاد الحلوة لضياف الغفلة. بالنسبة للمقادير واش عندنا؟ عندي يعني انا كيلت بنفس الفنجان تاع زوج حبات بيض، كملت كيلت به باقي المقادير تاع السكر والزيت والحليب. وعندي هنا مغرفة صغيرة la vanille وكيس خميرة الحلوى وحوالي 300 غرام هكاك تاع الفارينة. نحط الفنجان تاع البيض تاع زوج حبات بيض، نزيد كاس فنجان تاع السكر ورشة تاع الملح، نخلطهم مليح. من بعد نبدا نزيد فنجان تاع الزيت، وعندي هذاك الفنجان تاع الحليب ومغرفة صغيرة تاع la vanille. نخلط مليح هاد المكونات اللي درتهم. من بعد نبدا نضيف في الفارينة تاعي، وما ننساوش كيس تاع خميرة الحلويات. نبدا نجمع في العجينة هكذا، نضيف في الفارينة بالتدريج ونجمع، ما تنشفوهاش بزاف هكذا. شوفوا غير تولي une pâte، يعني شوفوا كي تشكلوها ما تتشقق، يعني ما تتشقق لكمش. هنا نتوقف ونبدا نشكلها صبيعات بهاد الطريقة. تحبوهم طوال على هكا تقدروا تطولوهم. بعد ما نكمل نشكلهم كامل، انا الزيت تاعي سخنتها مليح. من بعد نقصت لها، يعني ما درتهاش قوية، ما لازمش تكون النار قوية هكذا باش يطيبوا لكم من الداخل. نحطهم ونخليهم حتى يتحمروا. من بعد نحطهم فوق papier absorbant. وهنا الحلوة هذه ما تخافوهاش، ما راحش يعني يبان هذاك الزيت في الحلوة تاعنا، ما راحش كامل تبان لكم باللي مقلية. هنا بعد ما كملت قليت كامل الحبات تاوعي، انا هاد الكمية تاع زوج حبات بيض خرجت لي حوالي 30 حبه، يعني ما شاء الله راح تخرج لكم كمية لاباس بها. شوفوا جاتني مشققه الله الله. هنا واش راح ندير، قسمت الكمية على 2، يعني كاين اللي زينتهم بالسكر الناعم والباقي درت لهم العسل وزينتهم بالجلجلان. هذه هي هكذا ندير لهم العسل كتزيين ولا كإضافة، ندير الجلجلان ونقدم الحلوة تاعي. هذه هي الحلوة البنات تاعنا تاع نهار اليوم، حلوة تاع زمان جد بسيطة واقتصادية وبنينة. كما شفتوا تقدروا تقدموها مع لاتاي ولا قهوة حليب. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، واللي موالفه ديرها تعطينا رايها في التعليقات. ولا جربتوها ولا رايحين تجربوها، ما تنساوش تبعتوا لي تطبيقاتكم في الانستغرام ميرال Recipes ولا وصفات ميرال. ما بقى لي غنقول لكم الى اللقاء، ونتلاقاو في المزيد من الوصفات. واللي مازال مشتركتش في القناة نقول لها اضغطي زر الاشتراك وفعلي الجرس هكا باش يلحقوك كامل الوصفات. مع السلامة.